السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. برنامج مجاني لوجه الله الكريم. أتمنى من ربنا تدعوا لي وتدعوا لوالدي ووالدتي الله يرحمهم. البرنامج شامل مشتريات، مبيعات، مخازن، كشوف حساب للكشوفات، تقارير. كل ما تحتاجه في البرنامج، برنامج موجود بالكامل. طبعا هنا اسم المستخدم، تمام، واسم المستخدم والاسم بالكامل والرقم السري. لازم تدخل 3 بيانات اللي موجودين عندك عشان تقدر تخش على البرنامج. في ناس طبعا بتقول ان البرنامج عندهم ما بيشتغلش. اول اوقات اقول له مثلا ممدوح، ببدا يظهر اقول له اسم المستخدم ممدوح 1 2 3. تمام، يبقى عندك 2 قايمة منسدلة اهوت بتقدر تختار منهم وتكتب 1 2 3. وبعد كده لو انت عاوز تعمل خروج بتعمل خروج، لو عاوز تعمل دخول بتعمل دخول طبعا. وهنا بيدي لك الوقت اللي انت بتقدر تسجل فيه، او انت البرنامج اللي انت شغال، الوقت اللي انت شغال فيه. وكمان طبعا للمقياس اللي انت شغال فيه في عندك على الكمبيوتر. واقول له دخول. تمام، هنستعرض مع بعض كده البرنامج عندي التكويد. بيبدأ يخش لي على المسؤولين وعلى وحدات الصنف ودولة الصنع والتصنيفات والمخازن والأصناف وطريقة الدفع والمصروفات وبيانات الشركة. بيبدأ بعد كده بخش على قسم المشتريات وتكويد الموردين وعند المشتريات واستعلامات وسندات، واستعلامات سندات الدفع وكشف حساب مورد واستعلام أصناف الشراء. بعد كده باخش على المبيعات، قسم المبيعات وتكويد العملاء وعندي فاتورة المبيعات. وبعد كده بيخش عندي الاستعلام فواتير، وبعد كده سندات قبض وسندات سندات قبض عميل واستعلام السندات وكشف حساب عميل واستعلام الأصناف. بعد كده المرتبات ويجي تسجيل المصروفات واستعلام المصروفات. وبعد كده اعدادات البرنامج، ممكن تكويد المستخدمين وتكويد الدخول والاستعلامات الأصناف والأصناف المنتهية واستعلام الأرباح. طبعا انا البرنامج استعرضته مع بعض. وفي ناس بتيجي تقدر تقول لك لا بعد كده انا، وهنا لو طبعًا عملت في ناس بتيجي تقول لك احنا ما بنعرفش نخش على البرنامج والبرنامج ما بيفتحش معايا. طبعا انا ده عشان فاتحه، لو ضغطت عليه كليك يمين وعملت بروبرتيز مش هيجي لي عندي حاجه اسمها ان بلوك. اما لو انا جيت على النسخه دي مثلا كده وعملت عليها كليك يمين وعملت بروبرتيز هيجي عندي ان بلوك. تمام، بعلم عليه وبعد كده بعمل ابلاي واعمل اوكي عشان خاطر النموذج يظهر معايا. طبعا او اعمل ابلاي واعمل اوكي. لو انا شفت كده تاني عملت كليك يمين وعملت بروبرتيز مش هلاقيها ظهرت معايا والبرنامج هيفتح معايا بكل سهوله. اضغط على البرنامج، تمام، بيبدأ يظهر لي اللوجن. تمام، انا طبعا دخلت بممدوح قبل كده، ممكن اخش بعادل. تمام، لكن انا اخش بممدوح عشان خاطر مصرح له في كده. اقول له مثلا عادل، تمام، ممكن اقول له هنا اسم المستخدم عادل واقول له ايه 4 5 6. يبقى ممدوح عندك 1 2 3 عادل ايه 4 5 6. تمام، واقول له الدخول. تمام، بيبدأ يخش لي على البرنامج. هنبدأ نشرح البرنامج واحدة واحدة. اقول له تكويد البرامج، تمام، اقول له تكويد المسؤولين. تمام، اقدر اخش على تكويد المسؤولين. بيبدا يظهر لي هنا المسؤولين، بيبدا يظهر لي على رقم 5 اخر واحد. طبعا لو انا جيت هنا فيرست بيبدا يجيب لي اول واحد، اقول له اند بيبدا يجيب لي اخر واحد. وطبعا لو انا جيت قلت له نيو بيبدا يجيب لي نموذج جديد فارغ اول ما بيفتح. تمام، اجي اقول له مثلا هنا اكتب له محمود او محمد ابراهيم علي. تمام، لو انا عملت كنسل بيبدا يكنسل لي كل البيانات اللي انا اشتغلت عليه. طب لو انا قلت له محمد ابراهيم علي وعملت له حفظ، قلت له حفظ، طبعا في حاله الحفظ هيقول لك برجاء ملء البيانات المطلوبه. لازم تدخل البيانات المطلوبه كلها. تمام، اجي اقول له عندي المرتب بتاعه 2500. تمام، اقول له حفظ او سيف، هيقول لي برجاء ملء البيانات المطلوبه. تمام، اجي اقول له رقم التليفون 018 ماشي اهوت، واجي اقول مثلا 019. تمام، انا طبعا عندي مخليهم ما يعديش ازيد من 11 رقم. تمام، عندك الارقام ازيد من 11 رقم. والعنوان مثلا اقول له ايه زفته غربيه. تمام، اجي اقول له زفته غربيه. تمام، واجي اقول له
save. أول ما save هيبدأ إيه يحفظ معايا النموذج بتاعي بكل سهولة. ويجي كمان إيه هنا أنا ممكن أعمل بحث تحديث، أقول له بحث لازم عشان أعمل بحث أقول له بحث تحديث ده، وأجي هيفتح لي الخانتين دول، واحدة منهم فيها الأسماء كلها تمام، أجي أقول له ممدوح هيبدأ يجيب لي ممدوح تمام، ويقفل لي النماذج تاني أهو. لازم أعمل بحث تحديث تاني، أقول له مثلا هات لي رقم 4 وأعمل له انتر، هيبدأ يجيب لي رقم 4 بكل سهولة. أجي أعمل exit أقول له إيه هل تريد الخروج؟ أقول له إيه yes yes خلاص. بعد كده باقول له وحدات، بابدأ أقول له إيه وحدات إيه، عندي الوحدات بتاعتي اللي هي الوحدات بتاعة الإيه الأصناف، وحدات الأصناف اللي أنت هتشتغل عليها. برضه نفس النظام أقول له first، هنا عندك إن كان قطعة next، من هنا كرتونة next، علبة أقول له previous، أقول له اللي قبله أقول له end هات لي آخر حاجة. لو حبيت أبحث من هنا بابحث، حبيت أعمل save باعمل save، باعمل new أقول له new، هيبدأ يجيب لي هل تريد حفظ الإدخال؟ قلت له yes، هيحفظ ويجيب لي إيه هنا ممكن أقول له هنا إيه شكارة تمام، أقول له شكارة وأقول له إيه save، أقول له save خلاص هيبدأ يسيف عندي وأقدر أخش على البرنامج. برضه هنا بحث تحديث، لو أنا عاوز أعمل بحث هنا بالرقم أقول له 2 انتر، هيبدأ يجيب لي 2، أقول له مثلا عاوز أعمل بحث بالاسم تمام، الشكارة اللي أنا قلت عليها أهو، هيبدأ يجيب لي الشكارة والنموذج بتاعي اللي أنا عملته. طب لو أنا حبيت كتبت الشكارة وكتبت بالخطأ كده وعملت له إيه كنسل، هيقوم كنسل لي عن النموذج، واقول له سيف خلاص كده هيسيف ويجيب لي ايه هيجيب لي وحده جديده، اقول له اكزايت تمام اقفل. بعد كده بلد الصنع، عندك البلد الصنع اللي انت تقدر تشتغل عليها، الدوله اللي انت تشتغل عليها فيرست طبعا، اقول مصر، اقول له نيكست، اقول له بعد كده السعوديه، بعد كده الامارات، الدول اللي انت بتشتري منها البضاعه بتاعتك. وهنا نفس النظام البحث بتاعك ان انت تبحث من هنا او تعمل نيو او تعمل حفظ لو انت بتدخل بلد حديثه. لو مثلا قلت له نيو ودخلت تمام، اقول له دخل لي دوله جديده مثلا، اقول له مثلا ايه اي دوله، او مثلا اقول له البحرين تمام، اقول له سيف وسيف، هيبدا يحفظ لي النموذج بتاعه ويجيب لي ايه دوله جديده، اقول له ايه اكزايت تمام، واقول له ايه سيف. اجي بقول له بعد كده التصنيفات. ايه التصنيفات؟ يعني ايه التصنيفات؟ التصنيفات ديت تصنيفات اللي عندك اللي انت شغال بيها. اقول له فيرست كده مثلا انا عندي كريم شعر، اقول له نيكست، اقول له مثلا عندي شامبو، انا محضر بيانات على اساس ان انت تشتغل، اقول له مثلا شاور، اجي اقول له مثلا لوحه مفاتيح، الاصناف اللي عندك اللي انت تقدر تشتغل عليها. ومن هنا برضو تقدر تعمل بحث، ومن هنا تقدر تعمل بحث بالاسم ان كان البيانات عندك اهي بتظهر لك كل التصنيفات اللي عندك. يعني عندي اهوت شاور جل اخر حاجه تمام، لو انا عملت له قلت له نيو تمام كده وكتبت له مثلا كراس دبوس مثلا، دبوس 28 ورقه تمام طويل مثلا كده، اقول له ايه اي او كراس دبوس طويل خلاص، اقول له مثلا كراس دبوس طويل او كراس او مثلا او اقول له مثلا كشكول اي كراس دبوس طويل دبوس مثلا، واجي اقول له ايه سيف، هيبدا يسيف معايا تمام، سيف معايا البيانات. هنا ممكن اقول له بحث تحديث واجي اقول له ايه رقم 7، هيبدا كراس دبوس عندي اهوت. ولو انا جبت هنا برضو عملت بحث تحديث واجي اقول له هنا هيبدا يظهر معايا البيانات بتاعتي بكل سهوله. اقفل واقول له ايه خلاص اقفل لي البيانات بتاعتي. ببدا بعد كده تخش لي على بيانات الشركه. بيانات الشركه طبعا عندي البيانات الرئيسيه، البيانات تكويد المخازن، ده المخزن تمام. لو انا قلت له فيرست كده بيقول لك المخزن ورقم تليفون المخزن والبيانات. لو انا مثلا قلت له ايه هات لي مخزن جديد، اعمل لي نيو ماشي المخزن جديد، اقول له مخزن رقم 5، مخزن رقم 5، واجي اقول له رقم التليفون 012 97 63 022 مثلا، اقول له ايه محمول 010 33 55 26 50، واجي اقول له مسؤول مثلا المسؤول اجيبه من هنا، اجي اقول له مثلا خالد، واجي اقول له العنوان مثلا ايه اسكندريه، اسكندريه خلاص اهوت، وابدا اكتب البيانات والملاحظات ايه مخزن رئيسي مثلا، اقول له مخزن رئيسي، مخزن رئيسي تمام، واجي اقول له ايه حفظ، هيحفظ لي البيانات بتاعتي بكل سهوله. اجي اقول له من هنا برضو لو عاوز اعمل بحث اقول له مثلا رقم 3 تمام، لو انا عاوز اعمل بحث تاني واجي اقول له البيانات او مخزن رقم 5 اللي انا إيه اقدر اشتغل عليه تمام.
اسكندريه ومخزن رئيسي اللي انا لسه مدخل البيانات بتاعته، اقول له اكزايت. تمام. ده البيانات المهمه. اجي اخش على الاصناف. ده البيانات اللي انا اقدر نخش عليها الاصناف. الاصناف طبعا بيجي لي اهوت البيانات بتاعتي كلها. تمام. بيجي هنا اقول له مثلا، اقول له قلت له سيف، هنا بقول لك برجاء ملء البيانات. اجي اقول له مثلا تعالى هات لي من هنا كده، هنا اد، واقول له هات لي صوره من على الديسك توب. مثلا انا حاطط ايقونات. تمام. اي ايقونه مثلا عندي على الديسك توب مثلا اهوت، واجي اقول له منتجات. اجي اشوف اي منتج انا عايز احطه. مثلا ممكن اقول له تليفون. ماشي، اقول له تليفون. ممكن اقول له هنا كده، اقول له تليفون محمول. اهوت. مثلا مثلا جديد او 18 بوصه، اي حاجه مثلا اقول له 18 بوصه. تمام. واجي اقول له الباركود بتاعه، اكتب الباركود. اسف. واجي اقول له الوحده مثلا قطعه. تمام. واجي اقول له سعر الشراء، مثلا شاريه مثلا ب 5000 جنيه. تمام. وسعر البيع اقول له مثلا 6000 جنيه. تمام. الكميه انا شاري منه الكميه كام؟ 35. واجي اقول له اقل سعر مثلا اقول له ابيعه لي مثلا 5800 جنيه. واجي اقول له الكميه المتاحه طبعا. وحد الطلب مثلا اقول له خلي منها حد الطلب منه 2. واجي اقول له التصنيف، مثلا احطه تحت اي تصنيف بقى. انا ممكن احطه الات حاسبه، احطه تحت اي تصنيف. المورد الرئيسي مثلا اقول له محمد عبد الله. المخزن اجي اقول له المخزن مثلا رقم 5. واجي اقول له هنا اقول له سعودي مثلا او اماراتي. تمام. واقول له الملاحظات. تليفون. ماشي. جيل خامس مثلا. تمام. واجي اقول له سيف. انا لو تلاحظ من تحت هنا مديني البيانات، مش مديني البيانات يعني مفيش بيانات خالص. تمام. اجي اقول له سيف. هيبدا بعد ما تسيف بيبدا يفلتر معايا النموذج بتاعي بيبدا يشتغل معايا واخد حاجه بقت 3 و43 كده. اداني البيانات. لو انا رجعت على اند اللي قبله. تمام. لو رجعت على اللي قبله خلاص لو انا رجعت على اللي قبله خلاص بيبدا يديلك البيانات بتاعته كلها. اقول له مثلا، اقول له نيو. تمام. ممكن اقول نيو جديد. تمام. هعمل واحد جديد، ادخل نموذج تاني جديد. واجي اقول له مثلا تعالى لي هات لي من هنا كده، اقول له اد. واجي اقول له مثلا هنا كده كريم بانسي مثلا. اقول له اوكي. واجي اقول له لو انا عملت سيف هنا كده سيف، هيقول لي برجاء ملء البيانات المطلوبه. طب تعالى هنا كمان حاجه. انا وانا بكتب الصنف اقول له مثلا كريم. لو لاحظت هنا بيعمل فلتر. اقول له كريم بيعمل لي فلتر كريم. اقول له بانسي الاصفر. اصفر. بيبدا يعمل لي البيانات بتاعتي بكل سهوله. بيعمل لي فلتر على البيانات. والباركود برضو لو انا حطيت له اي باركود. تمام. بيبدا يعمل لي فلتر على الباركود. لو في باركود مشابه هيديني البيانات بتاعته. طب تعالى كده اقول له مثلا سعر الشراء. هنا اقول له سعر الشراء مثلا اقول له 55. وسعر البيع مثلا اقول له 75. وعندي الكميه اشتريت منه 120. واقل سعر اقول له مثلا 5. اقول له 70 جنيه. تمام. والواحده هنا اقول له مثلا قطعه او علبه او كرتونه زي ما انت عايز. اقول له قطعه. تمام. لو انا لاحظ كده، لو انا قلت له اقول له هنا التصنيف بتاعه ماشي، اقول له كريم شعر. والمخزن اقول له مخزن رقم 5 مثلا. واقول له عندي احمد صفوت. ماشي. واقول له هنا دوله الصنع مثلا اقول له سعودي مثلا السعوديه. تمام. واجي اقول شوف لاحظ ان مفيش بيانات لان انا بعمل فلتر وانا شغال. لو هو موجود هيظهر لي هنا في الفلتر. اقول له سيف. هيبدا يفلتر لي على النموذج بتاعي بكل سهوله. ومن هنا بقدر اعمل بحث تحديث. لو انا هنا قلت له هات لي رقم مثلا 40 واعمل انتر، هيبدا يجيب لي بين رقم 40. تمام. طب لو انا قلت له بحث كده وجيت قلت له تعالى لي اختار لي من هنا، بقدر اختار من هنا براحتي تمام. بقدر اختار هنا. لو قلت له كريم بنسيق. تمام. لو لاحظت كريم بنسيق خلاص اللي بيبدا يشتغل معايا. طب تعالى كده اقول له تعالى لي هات لي الاصناف المنتهيه. بيبدا يجيب لي الاصناف المنتهيه. لو عندي اصناف في المخزن منتهيه
تمام، ما فيش منها بيانات، تمام. لو أنا ممكن أبحث عن طريق إيه؟ التصنيف، ممكن أبحث عن طريق المخزن، ممكن أبحث عن طريق هنا ممكن أصدره إكسل، هنا أقول له صدروا لي إكسل، وأقول له إكسل خلاص أوكي خلاص، هي إيه يحفظ لي البيانات إكسل على الديسكتوب أو أي مكان أنت إيه عاوز تدخل فيه البيانات بتاعتك. ممكن أبحث هنا بالكود، أقول له مثلا كود رقم إيه 2 او كود رقم هيقول لي هنا 22، اقول له مثلا رقم 21 هيقول لي الكميه منتهيه. ده بيجيب لي الكميات المنتهيه في المخزن بس، ده الكميات المنتهيه في المخزن بس. تعالى الكميات ايه، فتح استعلام لاصناف. هنا هنا بقى الشغل كبير، بقى الشغل هنا كبير جدا. هنا ممكن بيديني الاصناف كلها، وهنا بيديني الكميات، وهنا طب انا هنا قلت له انا عايز طلع لي اللي هو في المخزن رقم الادوات المكتبيه، بيبدا يجيب لك الادوات المكتبيه اللي فيها كله عدد السجلات والرصيد اول المده، وهنا الكميات المتاحه. ممكن ابحث باسم المورد، اقول له المورد اسمه ابراهيم، ابراهيم ده انا بشتري من عنده ايه كل الاصناف دي، عددها كام 9. طب انا ممكن اقول له ايه ابحث لي عن طريق ايه الكريم، هيقول لك عندك الكريمات عندك نوع 9. لو انا قلت له دوله الصنع مصر، هيجي يقول لي عندك هنا 7 اصناف. مثلا اقول له ايه دوله فلسطين، هيقول لي عندك 4، واجمالي ايه رصيد اول المده كام، رصيد اول المده عندي اهوت 276، والكميه الايه المتاحه، الكميه المتاحه كام 375. وممكن اصدر اي بيانات عندي ايه للاكسل. يبقى انا كده ايه صدرت بياناتي للاكسل، خلاص كده اعمل كلوز. تمام، اجي اقول له استعلام اصناف الشراء. اه انا اقول له خلال فتره محدده، اقول له مثلا من 2023 لغايه 2024، واقول له بحث، بيبدا يجيب لي الاصناف اللي انا اشتريتها خلال الفتره الزمنيه اللي انا قلت له عليها. تمام، وممكن هنا بيديني كمان اهو اجمالي عدد السجلات 196، واجمالي الكميه الاصناف، واجمالي المبلغ للاصناف اللي انا ايه اللي انا اشتريتها. تمام، ممكن اقول له تعالى لي اسم المورد عبد الرحمن، هيقول لي انا اشتريت من عبد الرحمن البيانات بتاعته دي كلها. طب انا اقول له ممكن اقول له هنا برقم هنا الفاتوره. تمام، اقول له برقم الفاتوره، ابحث لي برقم الفاتوره، يبحث لي باسم التصنيف، يبحث لي باسم المخزن، هيبحث لي. طب لا تعالى هنا كمان في ميزه انا حاططها لك في البرنامج. هنا انا واقف على رقم فاتوره الشراء، لو انا ضغطت 2 كليك وعاوز افتح رقم فاتوره الشراء اللي دي تظهر معايا رقم فاتوره الشراء ايه فاتوره فارغه. لكن انا ضغطت 2 كليك تاني هيبدا يجيب لك الفاتوره اللي انت واقف عليها والبيانات بتاعتها كلها. انا بقفل خلاص كده، اقول له لا اكزيت انا مش محتاجها، خلاص ايه الموضوع ايه انتهى، خلاص كده ايه الفاتوره. طب لو حبيت ابحث بكود الصنف في الاصناف، بيبحث لي برضه في الاصناف. يبقى انت عندك في الاستعلام ممكن تبحث برضو بالاصناف، وهنا تبحث بايه بكود الصنف. لو انت عاوز بكود الصنف تبحث بكود الصنف اللي انت محتاجه. اقفل. تمام، واجي بعد كده استعلام اصناف البيع، نفس الاصناف برضو اللي احنا عملناه، بس ديت اصناف البيع بتفترق من اصناف الشراء واصناف البيع. اجي يقول لك عندك اهوت اسف بيجي اقول لك البيانات بتاعتك عندك اهوت، وممكن ابحث باسم العميل، وممكن ابحث باسم الصنف، وممكن ابحث هنا بلوحة المفاتيح، وممكن ابحث هنا باسم المخزن، وممكن ابحث بكود الفاتورة، وممكن ابحث باسم الصنف، ابحث باي حاجة انا محتاجها. ومن هنا برضو ممكن ابحث اضغط 2 كليك هيفتح لي ايه الفاتورة. لو انا عاوز افتح الفاتورة بتاعتي وابدا افتح اهوت، يفتح لي الفاتورة بتاعتي، اقول له رقم 19، هيبدأ لي رقم 19، اقول له هات لي رقم 24، هيبدأ يجيب لي رقم 24. اقفل من هنا واقول له اقفل، اقول له يس. وممكن اجيب الصنف من هنا، اقول له هات لي الصنف رقم 31، هيبدأ يجيب لي الصنف رقم 31 في النموذج بتاعي. اقفل، مفيش اي مشكلة. تمام، هنا عندي كمان ميزة ان وانا واقف هنا في البيانات بتاعتي ممكن اعمل شو للصنف ده عشان الصنف فاضي طبعا. اقول له هات لي اند اخر صنف، اجي اقول له اخر صنف عندي اللي انا وقفت اقف عليه. تمام، لو انا كده عملت اكزايت تمام كده، اقول له كده اهوت، وجيت قلت له الاصناف، انا عندي تكويد الاصناف خلاص اهو، تكويد الاصناف. اجي اقول له ايه اند، خلاص اند عندي اجي اقول له ايه شو هيبدأ يجيب لي ايه الصنف وبياناته وكل البيانات. عاوز اطبع، عاوز اقول له برنت، اقول له برنت. عاوز اعملها بي دي اف، او ممكن احطها بي دي اف على الديسك توب.
تمام، اقول له على الديسكتوب وسيفها لي، تقدر تتسيف عندي على الديسكتوب كصوره ايه البي دي اف، وتقدر تبعتها لاي حد، او ممكن ايه انت تستخدمها عندك في البرنامج. اقفل واخش على البيان اللي بعده. البيان اللي بعده تمام، اجي اخش على طريقه الدفع. طبعا طريقه الدفع برضو اللي احنا هنقدر نشتغل عليها. عندك برضو انا مدخل بعض البيانات اللي انا طريقه الدفع بتاعتي خلاص اهوت، ان كانت الفواتير بتاعتك هنا، ان كان مثلا في الاول كده اقول له كاش، نيكست، اجل، فيزا، فودافون كاش، بنك. وممكن تبحث برضو من هنا عن اي بيان انت محتاجه، هيبدا يظهر معاك. واقفل تمام، واجي اقول له تعالى لي في المصروفات. تمام، انا ايه ببدا برضو اسجل المصروفات اللي عندي. اقول له فيرست كده هات لي اول المنظفات، وعندي انترنت، وعندي شحن كهرباء. ابدا ادخل البيانات بتاعتي برضو اللي انا محتاجها في النموذج او المصروفات اللي انا شغال عليه. وهنا تكويد الشركه طبعا. تكويد الشركه تقدر من هنا تقدر تسجلها. تمام، هو تقريبا الكود مش محطوط، انا هنبدا احطه قبل ما ننزل البرنامج. اجي على قسم المشتريات، هنا بيبدا يقول لي بقى ايه تكويد الموردين. ابدا اشتغل على الموردين بقى. اقول له فيرست برضو اهو، فيرست. ابدا ادخل البيانات بتاعتي لكل مورد انا شغال عليه. طبعا هنا بيديني البيانات الرئيسيه. طب لو انا قلت له مثلا هات لي نيو جديد كده، خليك معايا. وهنا كده ايه كتبت وائل محمدي علي. تمام، وقلت له سيف. هيبدا يقول لي برجاء ملء البيانات. اقول له رصيد اول المده بتاعه مثلا 15000 جنيه. وهنا اقول له ايه رقم التليفون 0718، وادي له ايه اي بيانات. هنا اقول له 019، وادي له اي بيانات، مش مشكله. وهنا ايه رصيد المورد ده بقى بيجي مع الشراء او البيع. مع الشراء والبيع لو انا قلت له سيف، خليك معايا، انا مديله 15000 جنيه. اقول له سيف، خلاص. اقول له ايه خلاص سيفت، خلاص النموذج بتاعي اتسيف. تمام، لو انا قلت له فيرست وجيت قلت له تعالى اند تاني، اند، او قلت له نيو، اقول له نيو. تمام، وجيت قلت له اند، تعالى عندي على اخر واحد. تمام، او انا قفلت هنا كده، قفلت النموذج، وجيت قلت له عندي الموردين، هات لي اند اخر واحد اهوت اللي انا شغال عليه. بيبدا يقول لك ايه عندك ايه 15000 جنيه، 15000 جنيه. تمام، طب تعالى كده 15000 جنيه، خلاص انا كده ايه المورد انا عليا له 15000 جنيه. تمام، لو انا جيت دفعت انا برضو عشان اسهل، اقول لك جيت دفعت مثلا في اخر حاجه اللي هو انا وائل اهوت محمد، اللي وائل محمدي ده، وجيت قلت له ممدوح، وانا دفعت له ايه 5000 جنيه. واجي اقول له ايه كاش نقدي، واجي اقول له ايه سيف، اسيفها. سيفت، واجي اقول له اكزايت، اقول له سيف. تمام، واجي اقول له ايه تعالى الموردين تاني انا بسهل لك الموضوع، بقول لك اند. شوف بقى عندي بقى الرصيد بتاعه كام 10000 جنيه. تمام، انا هوريك، خليك فاكر ان ده 10000 جنيه عشان انا هنعمله فاتوره دلوقتي. هوريك ان انا يبقى عليا كام. اقول له مثلا خلاص اكزايت، خلاص كده واقفل. واجي اقول له تعالى فاتوره ايه، فاتوره مشتريات. اقول له اسم المورد طبعا هنا ده عشان ده اند. تمام، اقول له ايه ده اسماء الموردين، بس انا بوريك اللي اخر بيان. واقول له فاتوره مشتريات. تمام، هات لي فاتوره مشتريات. فاتوره المشتريات بتبدا عندك، بتفتح معاك بالمنظر ده كده، تبدا تظهر معاك بايه بالمنظر اللي انت شايفه ده كده. هنا لازم احط رقم فاتوره الشراء اللي انا شاريها من المورد اول حاجه. اسف. واجي هنا بيديني كود اوتوماتيك، وهنا بيديني التاريخ، وهنا بيديني ايه طريقه الدفع. تمام، طريقه الدفع. تمام اهوت، والرصيد النهائي هنا كده اهوت. هنا طريقه الدفع ممكن اقول له ايه مثلا اجل اهوت. واجي اقول له تعالى لي خليه مثلا ايه اخر واحد اللي هو محمدي ده اخر واحد اللي انا مسجله الاخير. تمام، عشان تعرف ايه اللي هيظهر معاك دلوقتي. بيديني الرصيد بتاعه كام 10000 جنيه. باجي اقول له مثلا هنا اسم المسؤول، اقول له مثلا محمد محمود، مفيش مشكله. واجي اقول له تعالى سجل لي بقى ايه عندي البيانات بتاعتي كريم شعر.
بيبدأ يدّيني الكريم ويبدأ يقول لي الكمية المتاحة بتاعته كام؟ 9، أقول له حُط لي منه كام؟ 35. تمام؟ آجي لو أنا قُلت له كريم شعر تاني خلّيك كريم شعر تاني أهو، كان عندي 9 بقى كام؟ 5 إيه، كام؟ بقى 44. تمام؟ آجي أقول له لأ، طب تعالَ اختار لي بقى إيه shower gel، حُط لي منه إيه، 55. تمام؟ وآجي طب أنا هنا مش هاقدر كل نموذج هابدأ أدخّل فيه البيانات واحدة، واحدة كده. طب عندي إيه طريقة تانية، أضغط 2 كليك هيظهر لي استعلام آسف، يظهر لي استعلام أصناف زي كده. ممكن أضغط على أي صنف وأكتب أقول له إيه تعالَ لي اكتب لي مثلًا منه إيه 60. ممكن أضغط تاني 2 كليك أقول له ابحث لي بالوحدة، أقول له بالقطعة، أقول له حُط لي عطر الورد، أقول له حُط لي 65. طب تعالَ لي كمان إيه هنا اضغط 2 كليك تاني، ابحث لي بالمخزن اللي موجودين في المخزن، أقول له المخزن رقم 5، الحاجات اللي إحنا إيه سجلناها الأخيرة أهي، أقول له حُط لي إيه 75. طب تعالَ كمان اضغط لي، أقول له لأ بإيه هات لي انزل تحت كده، أنا عاوز أنزل أنا بنفسي وأقول له إيه حُط لي إيه كريم بانسيه، أقول له إيه 80. الله! إيه ده؟ ده أنا عندي كده الشغل كتر. تمام، عندك كده أنت ممكن تبحث بأي طريقة، ممكن أبحث بالتصنيف، أقول له إيه هات لي لوحة مفاتيح، هيدّيني الكيبورد، أضغط 2 كليك هيبدأ يدّيني البيانات ويدّيني الكمية المتاحة. أقدر أقول له الكمية بتاعته إيه 53. طب أنا أقول له كمية الشراء حُط لي 50. بعد كده هادوس إيه أول ما أكتب صنف تاني ال50 و53 يبقى عندي 103، أقول له مثلًا حُط لي بيروسول. بقى عندي 103 أقول له حُط لي منه إيه 65. يبقى عندي البيانات بتاعتي خلاص، وظهر لي عدد السجلات 8 والكمية، وعندي البيانات بتاعتي ممكن أقول له خصم، لو هو عايز يحط خصم ممكن أقول له أنا هادفع له مثلًا 300 300.000 جنيه. تمام، وعندي كمان يبقى عندي إيه عندي باقي 101، ممكن أقول له إيه خلّيها 301 ماشي، على أساس إن تبان عندي وآجي أقول له save. لو تلاحظ إن هو عنده إيه 10,000 جنيه والمفروض 100، يبقى كده إيه هيبقى المفروض 110. لو قُلت له إيه عندي save تمام، هيبدأ يسيّف ويجيب لي البيانات تاني. طب لو أنا جيت قُلت له هات لي إيه وائل ده تاني، شوف أول ما ينزل بينزل لي الإيه الرصيد بتاعه نزل لي الرصيد بتاعه تاني، نزل لي الرصيد بتاعه 110. تمام، 110. يبقى أنا عندي البيانات بتاعتي كده بيانات مضبوطة، يبقى أنا كده عندي بيانات مضبوطة. البرنامج فيه شغل كتير جدًا وكبير جدًا، وأنا عايزك تتفرّج على البرنامج وتقدر ت ت تتفقّد إيه كل حاجة أنت محتاجها. طب تعالَ أقول لك هنا أقول له مثلًا هات لي وائل ده كمان، وائل هنا شوف أقول لك لازم تحط إيه رقم فاتورة المورد، رقم فاتورة المورد، وآجي أقول له هنا البيانات وأقول له هنا طريقة الدفع مثلًا فودافون كاش، وآجي أقول له عندي هنا إيه عادل، وآجي أقول له إيه تعالَ لي دخّل لي أي صنف مثلًا أو صنفين، مثلًا ده أقول له حُط لي 15. أي صنف مثلًا، أنا مجرد إن أنا إيه ممكن أقول له إيه يعني ده 480، هاقول له دفعت 400 يبقى فاضل كام 80 جنيه، وآجي أقول له إيه هنا لو أنا عملت هنا ممكن أقول له show هيبدأ يجيب لي البيانات بتاعتي تمام. لو أنا حاطط بيانات كتيرة مثلًا أقول له ممكن أقول له print، أقول له print يحفظها لي، ممكن يحفظها لي PDF. تمام، كده عشان خاطر يحفظ لي PDF أقول له save، خلاص سيّفها لي، خلاص ما فيش مشكلة. آجي أقول له end آخر فاتورة. تمام، طب تعالَ هنا أعمل استعلام للفواتير اللي أنا اشتغلت عليها. أول ما بيفتح معاك الاستعلام بيدّي لك الفواتير اللي أنت عملتها النهارده. لو تلاحظ اللي أنا عملته دلوقتي هو ده اللي بان معايا. تمام، طب لو أنا قُلت له هات لي من 2023 كده آسف، ييجي عندك البيانات بتاعتك ظهرت معايا البيانات كلّها. آجي أقول له مثلًا اسم المورد، هات لي إيه الاسم المورد في خلال الفترة ديّة بيدّيني البيانات ويدّيني إيه المدفوعات، إجمالي الفواتير اللي هو اشتراها منّي، وإجمالي الخصم، وإجمالي المدفوعات، وإجمالي إيه المتبقي من الفواتير، وعمل 9 فواتير. ممكن أفتح الفاتورة من هنا، أنا عندي الفواتير أهي، أنا فاتحها على كام؟ رقم 30. تمام، ممكن أفتح إيه من هنا كده، يبدأ لي على رقم 1، لأ أنا مش عاوز رقم 1، أنا عايز رقم كام اللي هي دي، اللي هي رقم 24. ظهرت لي 24. ممكن مش كده بس، ممكن أفتح من هنا من كود فاتورة كود فاتورة المشتريات كمان اللي هي رقم 11. تمام، وممكن متاح عندك
كل البيانات، ربط ما بين كل البيانات. انت اقول له عاوز البيانات ايه اسف كاش نقدي، هيبدا يجيب لي البيانات ويبدا يجيب لي ايه اجمالي عدد الفواتير بتاعتها. اقول له ممكن اصدرها اكسل، اصدر البيانات بتاعتي اكسل من هنا. تمام. واجي اقول له ايه كلوز. تمام. وابدا ايه اقول له ايه استعلام اصناف الشراء اللي انا اشتريتها اللي خلال فتره محدده، برضو ده اللي انا اشتريته النهارده، بيدي لك البيانات. ممكن اقول له لا انا مش عاوز من ايه، اقول 23 واقول له بحث ما بين تاريخين، هيبدا يجيب لي البيانات كلها، الكميه والعدد والمبلغ. وممكن ابحث هنا عن طريق المحل، وممكن ابحث عن طريق ايه كود اي فاتوره انا محتاجها تظهر معايا بكده. ممكن اقول له ايه لا هات لي باسم التصنيف، تصنيف كريمه شعر اللي انا اشتريتها في الفتره دي، هيقول لك عندك العدد والبيانات بتاعتك زي ما انت شايف قدامك. اقول له كلوز. تمام. واجي اقول له ايه تعالى لي انا كده خلاص البيانات بتاعتي. او ممكن اقول له بحث تحديث من هنا، ابحث لي ايه بكود فاتوره الايه المورد. وممكن ابحث بكود فاتوره المحل اللي هي 15 مثلا. هيبدا يجيب لك ايه 15 ويبدا يجيب لك البيانات بتاعتك بكل سهوله. ابدا بعد كده اقول له ايه سندات دفع الموردين. تمام. لو سندات دفع الموردين، لو انا مثلا عندي اقول له مثلا المورد اللي هو وائل ده، ممكن اقول له انا هدفع له كمان 50,000 جنيه. تمام. واجي اقول له ايه عندي المسؤول محمد محمود، واقول له ايه فودافون كاش، واقول له سيف. تمام. وسيف البيانات. واجي اقول له ايه اكزايت. وهنا برضو عندي كمان استعلام ايه للسندات. استعلام السندات اهو بقول له ايه هات لي السندات اللي هي في خلال الفتره من الى، اقول له مثلا لغايه من اول لغايه 23، اقول له بحث ما بين تاريخين، هيبدا يجيب لي البيانات اهوت. اندفع في خلال الفتره ديت انا دفعت للموردين كام 268,800. تمام. طب لو انا قلت له انا عايز المسؤول عادل، هيقول لك دفع 85. طب مثلا المسؤول خالد هيقول لك دفع كام 25. اقول له مثلا محمد ابراهيم، يقول لي ايه بتاع. طب اسم المورد اللي انا دفعت له ابراهيم، هيجي يقول لي انا دفعت لابراهيم ده 71,000. اقول له مثلا هات لي مصطفى خالد، هيقول لي ايه دفعت له 31,000. كايه كايه عندي استعلام ايه كان عندي ايه سندات ايه مدفوعه. اجي اقول له تصدير، هيقول لك عاوز تصدرها اكسل، اقول له اه، واقول له صدرها ومفيش اي مشكله بالنسبه لي. عدد السجلات 3. وممكن ابحث بكود السند اللي انا عايزه، مثلا كود السند رقم 5. يقول لي رقم 5 ويبدا يجيب لي ايه عندي 5 و15. الاولاني يوسف عصام، والتاني ايه ابراهيم محمد يوسف. اقول له اقفل. تمام. واجي اقول له ايه اكزايت. تمام. واجي اقول له ايه سيف. واجي اقول له ايه سيف. كشف حساب مورد. كشف حساب مورد، وده استعلام اصناف الشراء. استعلام اصناف الشراء طبعا اهي قدامك زي ما احنا ايه بيناها قبل كده. واجي اقول له ايه كشف حساب مورد. كشف حساب مورد بيجيب لك عندك الرصيد النهائي كام الرصيد النهائي لجميع الموردين. انا عليا للموردين 539,000 جنيه، ويجي بياناتهم كايه كالتالي. طب لو انا قلت له هات لي اي اسم مورد ابراهيم يوسف، هيقول لي عليك 171,000. اقول له عليا لعبد الرحمن 109، عندي ليوسف 100 والبيانات بتيجي عندك، ويقول لك الرصيد الافتتاحي بتاعه والرصيد الايه النهائي بتاعه اللي انا ايه اشتغلت عليه اهوت. كل البيانات بتاعتي اهوت ما ايه موجوده. ممكن ابحث بايه بكود المورد. كود المورد رقم 3 هيبدا يجيب لي ايه البيانات بتاعته اللي هو يوسف، وهنا باسم المورد. باي طريقه تبحث فيها مفيش مشكله، وممكن تعمل تصدير اكسل. بعد كده اجي على قسم ايه المبيعات. نفس اللي احنا عملناه في العملاء، ده هو نفس الايه في العملاء برضو ممكن نسجل البيانات ونعمل ونديله ايه رصيد اول المده. وممكن نبحث من هنا بالاسماء بتاعته، وهنا بيديني ايه رصيد العميل النهائي. تمام. واجي اقول له اكزايت، واجي اقول له ايه سيف. خلاص انا سيفت. واجي اقول له ايه فاتوره عندي فاتوره مبيعات. تمام. عشان خاطر فاتوره المبيعات ديت مهمه جدا عشان خاطر تقدر تشتغل عليها. هنا فاتورة المبيعات بيدي لك طبعا كود الفاتورة اوتوماتيك، وبيدي لك ان هنا نوع الفاتورة ان انت فاتورة مبيعات. وهنا ممكن تقول له كاش او نقدي او فودافون كاش مثلا. هتغير من هنا اجي مثلا، واجي اقول له ايه تعالى لي. لو انا قلت له سيف مش هيقدر يسيف هنا برجاء من البيانات المطلوبة. اجي اقول له اسم العميل. اول ما اقول له ممدوح شوف
بيبدأ يدّيني الرصيد العميل النهائي، ويدّيني كمان إيه، رقم التليفون بتاعه وإن كان متوقف أو لأ، والعنوان بتاعه، بيبدأ يدّيني البيانات الرئيسية، كل اللي بالأحمر ده هو بيدّيني أوتوماتيك أول ما باكتب اسم العميل بتاعي. طب اسم العميل بتاعي ده 133,000 جنيه، تمام. طب تعالَ كده لو أنا جِبت له حطيت له من ده، قُلت له حُط لي 10، تمام، وجيت قُلت له تعالَ لي 2 كليكة برضه هتظهر عندي البيانات كلها أهو. آجي أقول له إيه تليفون محمول ده حُط لي منه 5، تمام، وآجي أقول له إيه تعالَ 2 كليك، آجي أقول له إيه عندي ممكن تبحث عن طريق المخزن، أقول له المخزن رقم 5 هيبدأ يجيب لي كريم بنسية أهوّة، آجي أقول له حُط لي 15 أو خلّيه 10، تمام، وآجي أقول له إيه هنا ابحث بسعر الشراء، أي حاجة بسعر الشراء بتاعه، أقول له مثلًا 60، هيقول لي ما فيش حاجة ب60، أقول له 50، يقول لك عندك كريم شانتي، أقول له إيه أهوّة، إيه عندي إيه، عندي علبة روتو، أقول له إيه ب60 جنيه ده سعر البيع، أقول له مثلًا إيه حُط لي الكمية منه إيه 10، تمام، أنا عندي منه الكمية المتاحة كام 250. لو أول ما باخش خلّيك بالك أول ما باخش باجي أخش هنا كده على اللي بعده، باقول لك ب240. طب تعالَ هنا بقى، أنا هنا الكمية المتاحة كام 1020، طب لو أنا قُلت له هنا حُط لي 1030 وآجي أنقل كده، هيقول لك انتبه الكمية المباعة أكبر من كمية إيه المخزن، بيحذّرني، أقول له مثلًا حُط لي 10، تمام، حُط لي 10، تمام، هيبدأ يحُط لي ال10 بتاعتي ويبدأ يدّيني إيه النموذج بتاعي، أقدر كليك كده، آجي أقول له ابحث لي بالكود 25، هيقول لي عندي finish، هاحطه، أقول له حُط لي منه كام، الكمية المتاحة كام 0، طب لو أنا حطيت له 1 كده هيقول لك انتبه الكمية المباعة أكبر من الكمية المتاحة، يبقى أنا عندي الvanish ده خلصان، يبقى أنا إيه لازم أرجع وأغيّر، مش هاقدر أدخّل النموذج، أقول له تعالَ لي shower gel العنبر المتاح كام 193، تمام، وعندك إيه خلاص كده ممكن أقول له إيه حُط لي 5، تمام، ممكن أقول له هنا كده تعالَ لي حُط لي ده إيه 200، أغيّر السعر بتاعه، ممكن أغيّر السعر بتاعه وممكن أسيبه إيه زي ما هو. تمام، اللي هو ب90 حطيت 5 يبقى عندي النموذج بتاعي أهوّة موجود معايا بكل سهولة. الرصيد النهائي 133,000، خلّي بالك 133,000، أقول أنا دفعت 10,000 جنيه، تمام، دفعت 10,000 جنيه يبقى المبلغ المتبقي 24، هتحسب ال24 على ده هيدّي لك إيه بعد كده الرصيد بتاعه، قُل له save هيبدأ يحفظ لي، تمام، لو أنا جيت قُلت له اقفل كده، لو أنا قفلت، تمام، وجيت قُلت له هات لي العميل آخر عميل كنا إحنا عاملين له الفاتورة بتاعته، تمام، كام أهوّة، هيبدأ إيه يشتغل معاه ويقول لي البيانات البيانات بتاعته أقول له طب excite كده تعالَ موريها لك منين كمان إيه، من الفاتورة بتاعتي اللي أنا إيه عملتها، الفاتورة الأخيرة اللي أنا عملتها، هيبدأ ينزّل لك إيه الحساب بتاعك الأخير، خلاص end، أقول له end كده، ممدوح جنيه، بقى 157,000 جنيه في النموذج. طب لو أنا عاوز أقول له أنا هادفع كمان إيه 7، خلّيك هيبقى عندي إيه 150، أقول له 7 وأقول له إيه save، يبقى أنا كده إيه سيّفت، تمام، لو أنا جيت قُلت له ممدوح تاني أهوّة، ممدوح، تمام، هنا اسم المسؤول إيه، أقول له اسم ممدوح هنا كده، بقت 150 أهو، بقت 150، لو اشتريت أي حاجة تانية أو بِعت له أي حاجة تانية، أقول له 5 من ده بيع لي ده 5، تمام، وباع لي من ده عندي 10، تمام، هيبدأ يقول له إيه مدفوع عندك إيه البيانات، وآجي أقول له إيه خصم مثلًا إيه 150، وهنا كمان عندي إيه هادفع 1000 جنيه، تمام، هيبدأ إيه عنده 565، أقول له إيه save كده، هيسيّف لي إيه النموذج بتاعي. تعالَ حاجة تانية بقى، أقول له end بس الأول كده، وأقول له إيه previous، وآجي أقول له إيه show، هيبدأ يعرض لي إيه البيانات بتاعتي، هيبدأ يعرض لي البيانات بتاعتي، تمام، وهنا كمان إن أنت ما تقدرش تحط السعر أكبر أقل من سعر الشرا، أقل من سعر الشرا، إزاي؟ يعني مثلًا عندي إيه، هنا كده أقول له مثلًا جِل، جِل بالعنبر ماشي، وآجي أقول له إيه، عندي مثلًا أقول له حُط لي منه 10، وآجي أقول له السعر بتاعه إيه 20 جنيه، هيقول لك انتبه سعر البيع أصغر أو يساوي من سعر إيه، من السعر الرئيسي، أقول له لأ تعالَ حُطّه لي تاني 90 أو أغيّر هيقف معاك مش هيخش،
يبقى أنا البيانات بتاعتي كده إيه مضبوطة بكل سهولة. بيحذّرني إن أنا عندي السعر، لو هو السعر أقل من سعر الشرا هيحذّرني، ولو الكمية أكبر من الكمية المتاحة هنا بيحذّرني في النموذج. وهنا بيدّيني عدد السجلات والبيانات بتاعتها. ممكن أعمل بحث من هنا وأقول له إيه 10، هات لي الكود رقم 10 هيجيب لي إيه الفاتورة رقم 10. ممكن أعمل استعلام الأصناف، برضه استعلام الأصناف ممكن أعمل ما بين تاريخين وأبحث بأي بيان أنا عايزه هيبدأ يظهر معايا. ممكن أربط ما بينه وما بين إيه الفاتورة. تمام. ممكن تعالَ استعلام أرباح. استعلام الأرباح بيجيب لك استعلام الأرباح بتاع اليوم. أنا بِعت النهارده فاتورتين، تمام، إجمالي الربح بتاعهم 6440. طب لو أنا قُلت له خلال فترة معيّنة مثلًا 23 وقُلت له بحث، هيقول لي عندك الأرباح من 26/3/2023 26/3/2024 245,000 جنيه. طب أنا عاوز أحددهم. أنا كسبت من العميل مثلًا ممدوح ده كام؟ هيقول لك 123,000 جنيه. طب كسبت من العميل خالد ده كام؟ هيبدأ يقول لك عندك بياناتك زي ما أنت شايف بالضبط كده عندك بالضبط. آجي أقول له عن طريق الدفع كاش، هيقول لي عن طريق الكاش. أقول له عن طريق المسؤول، هيجيب لي البيانات عن طريق المسؤول. هنا حبيت أفتح أي بيان، هيفتح معايا البيانات بكل سهولة. ممكن أصدّره إكسل، وممكن أعمله PDF عادي ما فيش أي مشكلة. آجي أقفل وآجي أقفل وأقفل، تمام. وآجي أقفل هنا كمان وآجي أقول له إيه كشف. هنا استعلامات إيه سندات القبض. العميل، في عميل مثلًا ممدوح ده دفع لي أي مبلغ مثلًا إيه 25,000 جنيه، والمسؤول بتاعه مثلًا محمد محمود وكان إيه فيزا، وأقول له save. هيبدأ يسيّف لي ويدّيني البيانات بتاعته بكل سهولة. تمام. يبقى ادّيني البيانات بتاعتي إيه بكل سهولة في النموذج بتاعي. آجي أقول له exit، تمام. أقول له exit ما فيش مشكلة. وآجي أقول له إيه تعالَ استعلام السندات أهوّة. استعلام السندات اللي أنا أقدر أشتغل عليها أهو. بييجي يقول لك أهوّة ما بين تاريخين بحث. عاوز تبحث ما بين تاريخين، أقول له التاريخ مثلًا، أقول له من 1 مارس أهوّة لغاية مثلًا إيه 26 مارس، أقول له بحث. هيبدأ يجيب لي إيه البيانات بتاعتي اللي أنا إيه اشتغلت فيها والكمية. وممكن أبحث باسم المسؤول، باسم العميل، بالباركود، بطريقة الدفع، آجل باك، أي بيانات إن أنا إيه أدفع بيها. بعد كده كشف حساب عميل. كشف حساب عميل ده إيه المهم جدًا. طبعًا بيدّيني كشف حساب العميل أهوّة لجميع البيانات اللي موجودة. آجي أقول له تعالَ لي في كل البيانات بتاعتي. أقول له هات لي ممدوح ده، هيقول لك عليه 126,000 جنيه. أقول له مثلًا محمد محمود، هيبدأ يقول لي مثلًا ممكن إيه أصدّرها Excel على طول وأعرف البيانات بتاعته ما فيش مشكلة. هنا بيدّي لك إجمالي الرصيد النهائي أهو. لو أنا مسحت البيانات دي كلّها خلاص كده مسحت البيانات، هييجي يقول لك أنت ليك عند العُملا 372,000 جنيه، وممكن تبحثهم أهو إجمالي فواتير، وإجمالي الخصم، وإجمالي المدفوع، وإجمالي السندات، والرصيد النهائي العميل بتاع العميل. وأقدر أبحث إيه على النموذج. هنا بيطلّع لك الأرصدة النهائية بتاعة إيه الإيه كشف حساب تفصيلي للمورد. عاوز واحد بس، اسم واحد بس، كده واحد. بيبدأ يجيب لي البيانات كلّها، ويبدأ يجيب لي الأرصدة بتاعتهم. هنا أهوّة ده نفس ده، وده نفس ده، وده نفس ده، وده نفس ده. وهنا جايب لك إيه إن الرصيد النهائي كمان اللي هو سالب إيه، ده بالسالب عشان خاطر طبعًا هتلاقي أنا إيه طبعًا الفواتير ما بتبقاش مضبوطة لإن أنا إيه باسجّل إيه عشوائي. تمام. لو أنا طب بتاع أحمد عبد الحميد ده 10,000 10,000 لو أنا عملت له إيه فاتورة. لو أنا عملت له فاتورة اللي هو أحمد عبد الحميد محمود. أحمد عبد الحميد محمود ده فاتورة مبيعات. وآجي أقول له إيه أحمد أهوّة عبد الحميد محمود. وآجي أقول له إيه تعالَ لي هنا كده. قُل له حُط لي كريم شعر، حُط لي إيه هنا. أقول له إيه 20. وآجي أقول له هنا أقول له حُط لي كريم سباركل، حُط لي 100. وآجي أقول له حُط لي كمان هنا كده. أقول له التليفون، أقول له مثلًا أقول له إيه تعالَ في المخزن رقم 5 وحُط لي إيه المحمول ده، حُط لي منه إيه عندي الكمية المتاحة 100. أقول له حُط لي 50 ماشي. أقول له حُط لي 50. وآجي أقول له مثلًا أو أحط له إيه 55 أو 60. 60 ما فيش مشكلة. يبقى عندي إيه كام 300 إيه
87,000 اهوت، اجي اقول له ايه سيف تعالى سيف خلاص حفظنا. لو انا جبت فاتوره جديده وقلت له ايه احمد او لا اهو احمد عبد الحميد او وائل تقريبا اللي احنا شغالين عليه اهو، هيبدا ايه يقول لك ان انت عندك ايه النماذج بتاعتك زي ما احنا ايه موجود بالظبط اهوت، مفيش اي مشكله. استلام اصناف البيع، بتقدر تستعلم اصناف البيع من هنا مفيش اي مشكله. المرتبات طبعا، تسجيل المصروفات اللي انت هتعملها، ممكن اقول له هنا النهارده حط لي اسم المسؤول، واقول له ايه عندي مثلا انترنت المبلغ اقول له 350 والكميه اقول له 1، يبقى عندي البيانات بتاعته اقول له سيف، هيبدا يحفظ معايا اهوت مفيش اي مشاكل. استعلام المصروفات ممكن استعلم عليها من هنا، اقول له ايه التاريخ وادي ايه اقول له مثلا انترنت، هيبدا يقول لي ايه البيانات بتاعته زي ما احنا شايفين، ممكن اصدرها للاكسل عندي بالظبط. تمام، اجي اقول له اقفل. تمام اقفل. وهنا استعلام المصروفات زي ما احنا قلنا، هنا اعدادات البرنامج، هنا تكويد المستخدمين. تمام تكويد المستخدمين خلاص عندي اهو تكويد المستخدمين خلاص. اجي اقول له ايه عاوز احط مستخدم جديد، اقول له فيرست، بيبدا يجيب لي البيانات. لو انت عاوز تعمل له صلاحيات تقدر تعملها له، ما فيش اي مشكله. ممكن تعمل بحث من هنا وتدي له ايه البيانات بتاعته، هتظهر معاك بالمنظر اللي احنا شايفينه ده بالظبط. اجي اقول له اكزايت، اقول له يس قفلت. تكويد المستخدم، تكويد خلاص احنا ايه قلنا له اكزايت خلاص كده. تمام. وهنا تسجيل الدخول اهوت، تسجيل الدخول عندي اهوت عادل تمام، وعندي ايه البيانات بتاعته، واجي اقفل. واجي هنا ايه الاستعلامات، استعلامات الاصناف، استعلام الاصناف بتاعي، بيبدا يجيب لي الاصناف كلها. تمام. وهنا برضو استعلام الاصناف المنتهيه، الاصناف اللي انتهت في إن البيانات بتاعتي كل دي الاصناف اللي عندي انتهت. تمام. اعملها تصدير وايه ابدا اطلبها تاني من جديد، مفيش اي مشكله كلوز. واجي اقول له ايه الارباح، استعلام الارباح، بيبدا يديني الارباح بتاعتي بتاع اليوم. اما لو انا حبيت استعلم من تاريخ مثلا اي تاريخ، مثلا اقول له من تاريخ 22 2022 بحث، هيبدا يقول لي الارباح بتاعتك ايه 311,000 في البيانات بتاعتك بكل سهوله. يبقى انا كده البيانات بتاعتي كلها ظهرت، والبرنامج كده انتهينا. تمام. والبرنامج مجاني لوجه الله الكريم. بتمنى من ربنا يكون وفقنا في الشرح، وبتمنى الناس لو حد عنده اي تعديل يعرفنا واحنا نعدله ونعمله في تحديث تاني برضو ان شاء الله. والبرنامج كامل متكامل، مش هتحتاج تشتري اي برنامج مجاني لوجه الله الكريم. وارجو الدعاء لوالدي الله يرحمهم الاثنين، والدعاء ليا برضو. وبتمنى الناس تتفرج وتشير الفيديو على اكمل وجه. ومن هنا كمان ان انت ايه حاجه نسيناها، اقول له اقفل كده واجي اقول له تعالى لي هنا كده، تعالى لي هنا بيدي لك ايه عندك كل التكويدات، عندك استعداد ان انت تعدل في البرنامج بكل طريقه، اي بيانات انت محتاجها، والكويري عندك بكل سهوله تقدر تطبع ايه البيانات بتاعتك بكل سهوله، مفيش اي مشكله. والمديول كل البيانات موجوده عندك، مجرد ان انت هتقفل كده خلاص الموضوع انتهى، تقدر تشغل البرنامج بتاعك بكل سهوله. اتمنى من ربنا يكون وفقنا في شرح النهارده، ونلتقي في البرامج المجانيه ان شاء الله وفي شروحات كتيره باذن الله. شكرا لحضرتك.